أزول فلاكنت تحذايين عسلامة كنت مرحبا يسكنت تسمع على فيديو بوستاكيا أكنت تفكوا إن شاء الله بخير. أكيد بحنينيو. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم. نتمنى الفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل بصحة جيدة يا رب. حبيبتي الغاليات، اليوم راح نشارك معكم روتيني تاع اليوم، يعني صبيحة تاع اليوم الجمعة واش درت كامل. على بالي بلي الروتين تاع اليوم راح يعجبكم، نتمنى تقعدوا تتفرجوا للاخر. بصح قبل ما نبداو الفيديو stop، حبسوا. اللي مازال ما اشتركتش في القناة تحبط لتحت ودير لي abonner وتاكتيفي la cloche de notification باش هكذا chaque fois نحط فيديو جديد يلحقكم les notifications، bien sûr الى عجبتكم القناة. وتانيتي حبيباتي ما تنساوليش ال j'aime، ديروا لي j'aime وبارطاجيو مع صحاباتكم احباباتكم في مواقع التواصل الاجتماعي هكذا باش تكبر العائلة تاعنا. المهم هذه معززني و avant ما نبدو la vidéo باسكينا كنت تبارطاجي la routine نو باسكينا تصبحي باس الجمعة ياكيا. Alors avant ما نبدو la vidéo نتمني غا تروح مدوكو تابوني تروح مدوكو تخممت un j'aime ذبح انا نكون مثيا وذا كي تمني غا تبارطاجي مثلا la chaîne ينو ياك les amis نكون مرة في soit فايبر انستغرام فيسبوك سناب شات اكو les réseaux sociaux ياك les applications ياكي ن keep in touch. تمني اتبارطاجي دوك la vidéo نو ذيس. المهم مثلا عزيزي ذكيا avant ما تبداو شغلي بالصباح كي juste نكرد نسوى القهوة نصبح نكاكو يفراخي ونكاكو ولاويو. Alors شو خماغ la première des choses سيرات الفورينو ستيكر في داك خاطر الصباح كيس نغلط فلاس القهوة يكفتي داني كي تويفكيا. Alors زمي غا سبايس كنيا حاشا نيطوايغ فيد. المهم انا حبيبتي قلت لكم الفيديو تاع اليوم بديته لكم بال four تاعي، نقيته كامل غسلته على خاطر الصباح كنت دفكت عليه القهوة والحليب en même temps. La presse تاع القهوة بدات تطرطق وتاني نسيت ما نقصتلهاش وتاني الحليب اتدفق ليا على خاطر كنت نغسل لها لتساعديت نسيت روحي. Alors يا حبيبتي ما قدرش نطيب عليه هكذاك الفطور، نقيتو قبل. وهنا يا حبيبتي حبيت نشارك معكم طريقتي في تنظيف وتقطيع الدجاج. على بالي بلي كامل تعرفوا الله يبارك، بصح on sait jamais رايحة تعجبكم الطريقة تاعي ورايحين تطبقوها منا للفوق. المهم كيف عزيزي كيف le four ينو نرجع معاكم la vaisselle نو كيسير العشاء كي راه تالون كانيس ذاكيا روح هذا باش كنسبغ الفاضور تخمع سكسو اسيكي الجمعة شحال كنتي تخدم غارة سكسو سوبولي فغي غاتبارطاجي غير كنت la technique ينو اميك اتنيطوايغ اميك يزمغ le poulet. On sait jamais اكون تعجب la technique ينو la manière ينو اتوغالي بدات تيوتيليزي. المهم كيف عزيزي كاين le poulet ينو la peau ينا تمزواروت نشوف لا تكسرت à part ما خما poulet rôti يتتجا sinon كيف تخمغ la sauce تكسرت en plus تكسغاس تسطاني نسنا تجحموم تنين. Voilà تكسغاس تينا تكسغاس la peau ني امارا تكسغاس الشرن نسنا وزغاوي كي تدوني فراوين نيس تفرن داكيا الزايدني تكسر. المهم انا حبيبتي انا اول حاجة نديرها كي نجي ندير نطيب نقطع ولا نقي الدجاج تاعي، اول حاجة هي نحيلو هذيك الزعكوكه تاعو وتانيت نحيلو هذيك la peau كامل نحيها كي نجي نطيب الدجاج تاعي في la sauce. بصح الحالة الوحيدة اللي نخلي فيها هذيك la peau هي كي نطيب ندير poulet rôti و bien sûr نحيلو هذوك الفارتين ولا هذوك اللي جو هذوك الزوائد تاع الجوانحين قبل ما نبدا نقطعو. واكيد هذوك la peau وهذوك الزوائد كامل اللي نحيهم ما نرميهمش، انا دائما نطيبهم في شوية ملح وماء ونمد لهم اللقطوطه. وهنا اول حاجة نديرها نبدا نقطع هذوك les cuisses نحيهم هكذاك في زوج ومن بعد نقطعهم على زوج ومن بعد chaque cuisse خطرات نخليهم هكذاك طوال خطرات نقطعهم chaque cuisse نقطعها هكذا. وقبل ما نقطعها نفتح شوية بالموس ومن بعد نكسر هذاك العظم بيديا ومن بعد نكمل العملية تاع التقطاع. دقيتي معزونا كنت ميتكسا la peau نيكس هذاك. Voilà، غينا كنو بالزايد نكو ذاك نتدقيق غير toujours سبويع نقوم انا كود الملح اي مشاش تاك غاس نتنسنتن. Bon voilà، ذاكيني انا كنت تعزين le poulet. La première des choses خدمت كساد les cuisses نروح غير وعرور نينس هاد كسار les cuisses نتي ديزما، ومن بعد chaque la cuisse تفرق en deux، هذا رزاق قبل هذيك زعما شي طاح، ومن بعد هذا رزاق اسمي سراوينا اغسلني، ومن بعد تكملا هذيك زعما، ومن بعد مي كفيغ les cuisses نو اروح غير تذمارين سيد غي في ذمارين. Voilà، le blanc نينس تذمارين نينس اثني زعما ذي تلماس، ومن بعد bien sûr هذا رزق غسني، ومن بعد chaque في ذمارث اتيزما غاف ثلاثة كنت تكس غير عرور عرور ني يتدو ياك تذمارين نينس ياك تفراوين ني. المهم هنا حبيباتي، ومن بعد واش ندير؟ نجي لهذاك الصدر تاعو نقسمو على زوج، ومن بعد نكسرو chaque صدر نكسرو وحدو. انا ما نحيش هذاك الظهر وحدو، الظهر دائما يجي لي لاصق مع صدر ومع هذوك الجناحتين. ومن بعد chaque صدر كي نقسمو على زوج نقسمو على ثلاثة، يبقى لي برك هذاك العنق تاعو وحدو. هنا بعد ما نكمل كامل تقطع يخرجوا لي دائما 10 تاع les parts في الدجاجه، يخرجوا لي 10 تاع les parts كي تكون هكذا كبيره، بصح كي تكون صغيرة يخرجوا لي 8، و plus هذاك العنقيق تاعو. شوفوا حبيبتي هذاك ال هذاك الرقبة العنقيق. ومن بعد نجي نغسلو غسله برك وحده، وهنا تجي العملية الاخرى اللي ندير له الملح، يعني ما نشحش بالملح كي نغسلو ندير له كامل الملح في الجوان في الجوايه كامل الجوايه. المهم لكن معزول كاين ما يزمع ال poulet نو راه تيد تفانتي toujours des parts، ما هي كي poulet مقار mais ما الا ذا مشطوح تفانتي 8 parts، ومن بعد السير ذا افريف كان. Voilà، السير ذا ومن بعد دو حاصر الشغا كل ملح ما كتواليمت mais صور شغل الملح سخمغ لا le vinaigre، يا ال vinaigre blanc يا le vinaigre blanc يا القارص، ما يديش ساعة غير القارص تداما le vinaigre blanc. انا حبيبتي بعد ما ندير له الملح اكيد دائما نزيد له نغسلو بالخل، وهكذا ما تقعدش كامل فيه الريحة. هنا على 9 ولادي جاعوا على خاطر شربنا قهوة على 7 جاعوا، قليت لهم شوية تاع الملح على خاطر هنا مازال ما كنتش مازال même pas ما درتش الفطور يطيب، غير كيما كملت هذاك الدجاج قطعته ونقيته. لقيت معزوزني وفي 9 كسيرو 9 ديال فلوز، يعني كما ما نلوز عبقاش زند في الفاضور مازال même pas ساري غارة ني غاسي هي قلي غاسنيت شوية poisson شوية ستيك. Voilà باش تشن طفنيس الطون ادي يوجد الفطور. المهم انا حبيباتي جيت نوجد الفطور تاعي اللي قلت لكم هو طعام، بعد ما نقيت كامل هذاك ال poulet، ومن بعد وقلت لكم جبت الخضرة تاعي تاني تنقشرها ونقيها. هنا عندي 3 حبات تاع زروديه وزوج حبات تاع la courgette، ما راحش ندير quantité كبيرة. عندي حبه بصل كبيرة وحبه طوماطيش متوسطه وحبه بطاطا تاني كبيرة، على خاطر راجلي واكسيل يحبوا البطاطا في الطعام، انا ما نحبهاش ما ناكلهاش، ناكل غير زروديه، بصح اكسيل ومول الخيمة يحبوا البطاطا. المهم ديك عزيز من nettoyer راك ال poulet نينو كفير ثرني غير غوارداني وخماسني تشان شوية روح هذا دهكير الهكا داك les légumes ينو يساد parce que c'est كيف تخماس poulet سلحمص كان كنت les légumes كي تواليمت خما 3 زرودياتين سنات les courgettes تفصل ثم قرانت طوماطيش ياك ثبطاطات ياك céleri ذاكي la peau ني ياك نيك نيك ديك هذاك poulet بوين بوي غاسني ومشي شاتنيتش ذاكي tellement حمان شوية صافي يقوم ثنيتي بغا يتش mais حمان. شوفوا هنا يا حبيبتي القط راهو ياكل هذيك la peau، هذو كامل الزوائد اللي نحيتهم من الدجاج طيبتهم له في الملح والماء. شوفوا كيفاش راهو ياكل فيهم هكذاك سخونين وراهو ياكل مسكين. المهم انا حبيبتي وجيت نكمل الماكلة تاعي، نقيت كامل الخضروات تاعي وجدتهم غسلتهم. هنا صوص ولا المرقه رايحة نديرها في la cocotte، راح نطيبها في la cocotte، والطعام رايحة نفورو وحده. انا دائما نحب ندير هذه العملية تما la sauce وحدها والطعام دائما وحده. المهم انا درت شوية تاع الزيت وخليته يسخن. هنا ال poulet تاعي زدت له غير تشليله وحده مور ما درت له الخل والملح. باش هكذا نديرو يتقلى هو الاول. بالنسبة للطعام قلت لكم حبيباتي انا دائما البصل نحب نقطعه، لانه في الطعام البصل كي يجي مقطع شغل le goût تاعو يجي خير ما يكون مرحي ولا يكون مرابي. المهم هنا حنقطع البصل تاعي. ذاك كي معزنو حدنا مسكين مشي شني غادي يج روح هذا كمل الفلورينو شوية نزيت خلاص شوية نزيت هذه يحمو. ارني غاس les parts de poulet ني عاود غسله لا غسلت اكدي الملح ني ياك ذا الخل، ومن بعد تجي غادي يقلب bien حاجة ما يبيد la couleur ني dorée باش هي اتضمن بلي ال poulet كنتو تغمالك وديك الريحة ني كي مثل نسرس الملح ذا الخل. en plus شغل نقلك شوية حاشا ما يبد la couleur ني dorée استروح هاك الريحة. المهم انا حبيبتي قلت لكم بالنسبة للدجاج تاعي دائما انا نقليه حتى la couleur تاعو تولي dorée، يكتسب لي هذاك اللون الذهبي، باش هكذا نضمن انه ال poulet تاعي ما ريحاش يبقى لي كامل منه ريحه ماشي مليحة. المهم نخليه يتقلى كيما راكم تشوفوا. voilà دقيت معزونا اختي ال poulet نينو voilà ثقليغ ياك bien باش كني اذكملا اسخرنو ساكي زغرا شوية نعقني راني هيد الهضور اسرنو البصل. voilà داكي ميك ال poulet معززني وارني غاسل البصل. انا حبيبتي دوك نحط البصل تاعي نخليه يتقلى. شوفوا بعد ما تقلى لي البصل تاعي مليح تعسل تكرمل. درت له تاني حبه فلفل باش يتقلى معاه. هنا حكمت شوية تاع ال céleri وهذيك الحبة تاع طوماطيش اللي قطعتها نخليهم يتقلاو مع بعض، ونزيد الحمص. دقيتي مع زدنا ميتقلا الميك caramélisé البصل نينو. راني غاس طوماطيشي كشطوح ن céleri زمندي مشطوحن. راني غاس البصل اثنجغات قلونا ما كثواليمت باش كنا كملا اذخما les épices. انا حبيبتي راح نزيد نكمل ندير les épices. بالنسبة les épices درت فلفل عكري، درت شوية راس الحانوت pardon، واحد اسمه حرور هندي نحب نشريه هذاك يمدقو شباب الماكلة، وزدت على راس مغرفه تاع قهوة تاع القرفه وملح. دوك نجي نمرق. لقيت معزونا وقت les ingrédients pardon pour les épices خدمة فلفل زكوار voilà ال piment doux، ارنيغ شوية راس الحانوت، ارنيغ يوني كتفد فلاس حرور هندي toujours حمي غادي داغا يتكس الكوي لها الماكلة. ارنيغ شي تحكي كي خفت غنجوز القهوة نالقرفه كملا خمالي légumes نينو ياكل شطوح ن céleri ني مرقه غتجي كوشة ديب. المهم انا حبيبتي كملت حطيت les légumes وزدت مرقت خليت كلشي يطيب. هنا بالنسبة للطعام، الطعام تاعي تاني تشاركت معكم شحال من خطره، انا نغسلو ومن بعد نقطرو وندير له الملح والزيت نخليه حتى يشرب، ندير له هكذا كاع كامل بيديا نفتحو ونحطو يفور. وهنا بالنسبة لل poulet تاعي هذاك اللي بقى راح نديرو كامل dans des sachets de congélation ونحطو في ال congélateur. لقيتي مع زيت ال poulet نجمع les sachets de congélation الريغ باش كنيا هذه congelé. وذاكيا الفاضورينو ذايني با هذا نسكسونو هذا ال poulet نيا تاع la sauce يفقد بزاف بزاف الصيف. تمني غادي تسيم تسلامانيا راكي يعني بارطاجيو في ديال كنت شحال لي فردان mais on sait jamais اللي انت مازال وي ولا نرى زرغ بلادي فاغ بزاف صيف. المهم نحن حبيبتي قلت لكم الطعام تاعي وجد la sauce وجدت خرجت بزاف بنينه. نتمنى حبيبتي تجربوه كامل بهذه الطريقة اللي درتها لكم، وعلى بالي بلي راح ينجح معاكم وراح يخرج بزاف بزاف يعني بنين. كي تخليو هذوك كامل الخضروات يتقلاو bien وكي تزيدوا هذيك شوية تاع القرفه راح يخرج بزاف بنين. المهم هنا حبيباتي كي كملنا افطرنا جمعت كامل الماعن اللي فطرنا بهم ونحيت كامل كاين اللي قاعدين هكذا في الفريجيدير، كان بقات لي شوية تاع ماكله في الفريجيدير اللي باقا يعني صالحه للاكل خليتها، sinon le reste رميتو ما رميتش حاجة يعني كبيرة. وغسلت كامل الماعن، زدت غسلت كامل الفريجيدير نقيتو très bien، نحيت كامل هذوك les éléments les étagères تاعو كامل تاع الداخل غسلتهم، وهنا راني نشلل فيهم. المهم دابا زينا من كفا الفاضور كسا دوك la vaisselle شو قلنا فريجيدير كون ندير لي جمع الماكلة داخل ناس من بعد زعما نعاود بروتش نتشارا façon هيني مازال نزمرات نتشجع فريجيدير اين كي يتمتشنا يعني ما حاجة كبيرة في كيخ يمشاش. راني غسرت دوك فريجيدير نكون نيطوايغ في دوك bien. Plus les éléments ياكين ساكو les étagères كي شوية كون داخل كساغسني دوك سردغثن ومن بعد سلالاغثن سردغثن ديال القاعة بوغ la table ني مشطوح تقيم غير القاعة سردغثن ذاكي رفضغثني دافو potager باش كنيا اثنسلي. حبيبتي انا الفريجيدير مرة مرة نحب نمسحو هكذا لداخل، نمسحو نجوزلو هكذا غير هكذا بشوية جافيل وما، بصح خطرات نحب نجبدو carrément، نحيلو كامل les étagères تاعو باش هكذا تسمى نقية. وهاد العملية خطرات نديرها خطره في 15 يوم ولا خطره في شهر، انا ça dépend. هاد المرة كي نحيت كامل هذوما اكسيلو ثلاث هما اللي سيحولي بنينه الداخل. كلاو الياغورت، ما على باليش، ما كملوهاش، عاودوا رجعوها في الفريجيدير وبعد سحت لي كامل هذيك بنينه والياغورت وتوسخ. Alors نحيت كامل واش كاين الداخل ونقيته، وهنا كملت كامل كيما راكم تشوفوا، غسلت كامل الماعن هذوك. ودوك نقي ال potager تاعي نشفو كامل. المهم دقيت مع زونا وحتى تكمل غا potager نوكو ثيت nettoyer frigidaire نزا شعر تسكسا كاين والله ما الا يومي سكاكي vraiment زكيغ تصفى ضيعتيت parce que اكسل كنت سعدي حارز ربي سنغني داخل بنينه زعما كي تشان الياورت بنينه ونغ غلقنتو دمنتي دو تشينارا ومن بعد sais pas mais façon فيغ داخل خمن la catastrophe نبنينه. المهم ما كيسولمت nettoyer فيد جيغ برا باش هذيكاو وذاكيا كملاغ ناس تسيقا ثاكوزينتينو. هنا حبيبتي قلت نزيد نكمل نسيق الكوزينة على خاطر كي شللت كام en plus سيقتها صباح، بصح كي شللت هذوك les étagères تاع الكوزينة شمخت كامل لي حاله تسيح لي كامل ما في الارض. Alors قلت لازم obligé عليا نعاود لها نسيقها. وهنا كملت خرجت كامل بال balai، دوك نجي نكمل بال frottoir. حبيبتي اللي راهم يسقسوني يقولوا لي بلي راكي نقصتي في الميزان، كنت درت لكم déjà vidéo ولوا ليه تشوفوا كيفاش نقصت في الميزان. قلت لكم انا درت الصيام المتقطع. الصيام المتقطع حبيت نعاود لكم برك هكذا rapidement، هي انك تصومي une période تاع la journée، كي تنوضي الصباح ما تاكليش ماكله اللي تمدلك سعرات حرارية ولا اللي تمدلك طاقة. المسموحه فيها تقدري تشربي tisane بلا سكر، قهوة بلا سكر والماء، هذا ما كان. الكاطو ممنوع، les fruits ممنوع، الخبز ممنوع، حتى تكسري الصيام تاعك على الزوج ولا على الوحدة، ça dépend الصيام اللي راكي ديري فيه، لا تاع 16 سوايع ولا تاع 18 ولا تاع 20. انا شخصيا درت تاع 16 ساعة. وإلا حبيتوا معلومات اكثر روحوا وليو للفيديو اللي درته لكم كيفاش نقصت في الوزن. المهم انا حبيبتي les étagères تاع الفريجيدير خرجتهم برا باش ينشفوا لي rapidement، وهنا عاودت رجعتهم كامل لبلايصهم، ونعاود نرجع تاني واش نحيت من الفريجيدير باش هكذا نشوف واش خصني باش نخرج نقضي. المهم هنا حبيبتي انا شفت بلي ما خصني والو، خصني برك نجيب فرماج للدراري ونشري مارغرين. انا هذوك سقايت كامل الكازوز قلت لكم ما نشروش، الياورت نجيبو غير بنينه، كنت نجيب هذيك fort وبنينه على خاطر سيسا تاكل fort واكسيل ياكل بنينه، اكسيل سيسا تاني دوكا ولات تاكل بنينه. Alors حبست هذيك fort ما نجيبهاش، راجلي ما ياكلش، انا تاني راني ريجيم نقصت كلش. Alors شفت بلي راح نزيد نشري برك فرماج ونشري حليب ونشري la margarine، هذا ما كان. المهم دقيقة مع الزندي كنت داري كل شارو فريجيديرنيا باش هاد غاشارة تقضو finalement في غير ولاش شاد تقضو les légumes يبويد وركازي ويبويد كلش يقيميت كداوي غايفكيا سني دارنو فرماج يكوالدين ياك la margarine ذي خصوصا وترشوزنا كنت نتساود كانين ستين كيني ريجيم وستغارة الراوي وضعني كي تساوي سنيد كانين ستين. المهم انا حبيبتي لحقنا لاخر الفيديو، نتمنى الفيديو تاع اليوم عجبكم فتكم يا لو كان بشوية. الى اللقاء، bye bye في معزوزيني وحمل.